بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الفصل الثاني في قصة أوليفر تويست. الحمد لله لقيت يعني إقبال على الفصل الأول، وكان في يعني قبول للشرح، والحمد لله يعني طلبة فاهمين ويعني مقبلين على القصة. فنبدأ في الفصل الثاني. طبعا خلصنا خلاص. الجزء الأول كان إن أوليفر هرب من مستر ساوربيري's هاوس، منزل مستر ساوربيري، واتجه إلى مكان تاني خالص، بحيث إن هو عايز يروح مكان يستخبى فيه محدش يعرفه فيه، اللي هو لندن. بيقول إن لندن ديت مكان كبير، فبالتالي محدش هيقدر إن هو يعرفه هناك، وبالذات طبعا هو بيفكر إن إيه، يعني الناس ماشية وراه أو الناس متابعاه، فهو مش عايز يرجع لهذا المكان أبدا، فكان حريص على هذا الشيء. بص كده معايا. Chapter 2. At first, Oliver was careful to hide when he saw people in the street. At first في البداية أوليفر كان حريص، كان حذر جدا إنه هايد يستخبى يخفي نفسه when he saw people لما شاف الناس in the street في الشارع. ليه؟ thinking they would want to take him back. thinking يعتقد إن they would want to take him back، عايزين يرجعوه تاني to Mr. Sowerberry، لأن هو حريص إن هو إيه، يبعد عن ساوربيري، ما يروحش تاني هذا المكان. But he relaxed، استريح بعد كده after a few hours، بعد عدة ساعات. Surely no one was following him now. Surely بالتأكيد no one ولا واحد was following him، ماشي وراه دلوقتي خلاص. إما إن هو يعني مشي مسافة بعيدة، أو إن أصلا ما فيش حد كان ماشي وراه خلاص. He saw a sign. He saw a sign. هو شاف لافتة أو يافطة which said، بتقول إيه اليافطة دي؟ مكتوب عليها إيه؟ London 70 miles. لندن على بعد 70 ميل. He did not know how long this would take to walk. How long مش عارف أصلا المسافة ديت قد إيه عشان يمشيها. But he decided، قرر that London would be a good place for him to go. قرر إن لندن دي هتبقى good place، مكان كويس بالنسبة له to go، يروح. Even Mr. Bumble would not be able to find him. حتى مستر بامبل نفسه would not be able، لن يقدر، مش هيقدر إن هو find him، يجد في that great city، هذه المدينة الكبيرة. يبقى هو بالتالي عارف إن لندن دي مدينة كبيرة. To find him in that great city he had heard of، هو سمع عنها طبعا، where there would be so many opportunities، هيبقى فيها فرص كتيرة جدا، opportunities فرص for him، عشان طبعا ايه، يستخبى فيه. he followed the signs، فضل يتبع اليوفط ديت اللي هي ايه، كل شويه تقول له 70 ميل، بعد كده 65 ميل، بعد كده 60 ميل، وهكذا. فضل ماشي لغايه ما وصل الى لندن for 7 days، 7 ايام. فضل ماشي 7 ايام. طب طبعا واحد يسأل على طول، بينام ازاي، بياكل ازاي، بيعمل ايه؟ فبيقول لك اهو sleeping in fields، بينام في الحقول، and eating very little، eating بياكل قليل قوي. although a few kind people، رغم ان بعض الناس الطيبين gave him food، كانوا بيعطوا له طعام. he felt hungry، برضه كان بيشعر بالجوع، ما سابوش الجوع ده ابدا. and weak، والضعف. finally في النهاية he sat down، قعد to rest، ياخد راحة in the street، في شارع من a small village، قرية صغيرة. خلاص يعني وصل إلى قرية صغيرة وقعد يستريح فيها. another poor boy، في ولد فقير شكله كده غلبان of about his age، في سنه تقريبا، سن إيه؟ أوليفر. who was wearing a man's coat. شوف بقى وصف الولد عشان ده ممكن يجيلك سؤال. الولد ده كان لابس man's coat، بالطو راجل، يعني ايه، حاجة أكبر منه. and a tall hat، وقبعة برنيطة طويلة. came، الولد ده جه and sat next to him، جه قعد جنبه. you look hungry، شكلك جعان، يبدو إن أنت جعان. where are you going، رايح فين؟ where are you going، مين اللي بيتكلم؟ البوي ده، الولد ده. I'm going to London، ده طبعا أوليفر بيتكلم، أنا رايح لندن. Have you got a room there؟ الجملة دي مهمة، الجملة دي مهمة، ركزوا عليها. Have you got a room there؟ عندك أوضة هناك، عندك مكان يعني تعيش فيه. Or any money؟ معك أي فلوس؟ Oliver said that he had almost nothing، قال له لا تقريبا معيش حاجة. Well, I know a man who will give you work and a room for nothing، برضه الجملة دي مهمة.
طب تمام، انا عارف راجل هو مين بيتكلم؟ البوي التاني، الولد الظاهر ده ايه اللي ظهر جديد. who will give you، انا اعرف راجل يعطيك work عمل and a room وغرفة for nothing ببلاش. he said cheerfully، وهو فرحان. my name's Jack Dawkins، وعرفه بنفسه قال انا اسمي جاك دوكنز. خلاص، يبقى الولد اللي احنا وصفناه من شويه ده ايه؟ ها، جاك دوكنز. ماشي كده. he continued although my friends call me the artful dodger. ركز برضه الحته دي الجديده. رغم ان اصدقائي بينادوني بيه the artful dodger. artful dodger هو ايه؟ الواد المصيبه الداهيه اللي يقدر يتصرف في اي حاجه وما يتقبضش عليه. دي ايه؟ دي التسميه الصحيحه يعني. Jack seemed to be kind. كان شكله يبدو جاك ان هو ايه؟ ولد طيب. He bought Oliver a meal. اشترى لأوليفر وجبة، عزمه على أكل. And then said he could show him the way to London. قال له أنا أقدر أوريك الطريق إلى لندن. But only when it was dark. لما الدنيا تضلم. يبقى في حاجة. ماشي كده؟ يعني الطبيعي الواحد يمشي في النور. لا، بيقول لك لما الدنيا تضلم نتحرك ونروح إلى لندن. It was not too far to London. هو أصلا أوليفر وصل قريب خلاص من لندن، فقال لك إيه؟ المسافة ما كانتش بعيدة. far to London، للندن. But it was not what Oliver had expected. السؤال ده مهم. أوليفر توقع حاجة بالنسبة للندن، لكن لما راح هناك ما وجدش اللي هو توقعه. Jack took Oliver through streets. جاك خد أوليفر مشاه من خلال شوارع that were poorer and dirtier than he had ever seen. poorer يعني فقيرة جدا، أحياء شعبية جدا وتعبانة جدا. والحاجة التانية إن هي dirtier أكثر قذارة مما شاف أو إيه أول مرة أشوفها في حياته أوليفر. فطبعا المنظر يعني استغرب له، إزاي أنا متوقع لندن بقى؟ يعني بقول لندن دي إيه؟ بقى مدينة يعني معمولة بالزبادي بقى والبتاع يعني، فاهمني؟ فلما لقيها كده طبعا إيه حاجة إيه يعني، طبعا غير ما هو كان متوقع تماما. And he thought perhaps he should run away again. قال ايه؟ لا بقى ده انا اهرب تاني بقى. ايه ده؟ دي مش لندن اللي انا اعرفها يعني. ده مين ده؟ اوليفر. Then they arrived in front of an old house. وصلوا امام منزل قديم. And when Jack called out، لما جاك كان بينادي، a door opened. في باب اتفتح. And they went inside، دخلوا في هذا المكان. Jack led him to a large and dark back room. جاك هو طبعا كان ماشي قدامه ايه، بياخد اوليفر بيدخله هذا المكان with a fire. دخلوا لقوا اوضه واسعه فيها fire. نقول ايه، نار متولعه او دفايه ما نعرفش. in one corner، في جانب من الجوانب. next to the fire، جنب النار ديت an ugly old man. راجل ايه، عجوز وقبيح وحش with red hair، شعره احمر. was cooking something in a big pan. كان بيطبخ حاجة في big pan. pan احنا خدناها اللي هي ايه؟ قصعة أو حلة، يعني حلة كبيرة. 4 or 5 boys، في 4 5 أولاد sat on old beds. كانوا قاعدين على سراير قديمة around the fire، حول هذه النار. خلاص؟ يبقى هو كان بيطبخ لهم حاجة، هم قاعدين مستنيين الايه، الأكل ده. فدخل بقى جاك بيقول ايه؟ This is Oliver. This is Oliver. بيعرفهم بيه أوليفر. هذا أوليفر. هو قال كده. يا دوب هو قال كده. بص بقى بيقول لك ايه؟ at once. at once. في الحال. بص كده الجملة. بص بس الشاشة الأول. في الحال حصل ايه؟ بص يا سيدي. at once the boys stood up. الولاد وقفوا على طول. and began to take Oliver's few things from him. بدأوا ايه؟ ياخدوا من أوليفر الحاجات اللي معاه. بدأوا ايه؟ ينتشوا كده ايه الحاجات اللي معاه، يقلبوه يعني. The old man laughed. الراجل الكبير ضحك. I am Fagin. اسمي Fagin. He said, sit down and have some food. اقعد معانا وايه وكل. Oliver sat by the fire. ما اعترضش أوليفر خالص، اتسرق وزي الفل. قعد جنب النار ديت and ate وأكل. Then before he knew it، قبل ما ياخد باله من أي حاجة أو يتعرف على أي حاجة، he fell asleep. طبعا إيه؟ نام طبعا على طول، لأنه طبعا تعبان 7 أيام. When he woke up، لما استيقظ the room was quiet. الأوضة كانت هادية. He saw Fagin sitting at a table. خد بالك من الجمل ديت عشان دي مهمة. شاف إيه بقى وهو بعد ما صحي؟ Fagin قاعد على ترابيزة taking some things out of a wooden box. بياخد حاجات out of من الايه wooden box، صندوق خشبي.
He looked carefully at a gold watch. كان عمال يبص بدقة على ساعة ذهب gold watch and some expensive jewelry وبعض المجوهرات الغالية before putting them back قبل ما يحطهم تاني in the box في الصندوق. He then looked at Oliver. ساعتها ايه خد باله ان اوليفر صاحي بص عليه. يقول ايه؟ When he saw that Oliver was awake لما شاف ان اوليفر كان مستيقظ he jumped up مش قام من على الكرسي لا ده نط من على الكرسي jumped up and quickly closed the wooden box راح مقفل ايه الصندوق ده بسرعة. What did you see؟ ماذا رأيت؟ شفت ايه؟ shouted راح مزعق taking a knife in one hand وماسك في ايده سكينة. ده الموضوع كبير بقى. Nothing sir ما شفتش حاجة said Oliver ايه nervously طبعا ايه بعصبية أو بخوف. Can I get up now؟ ممكن بقى أقوم من على السرير؟ ده مين بيتكلم؟ Oliver. Yes of course اتفضل said ايه فاجن putting the knife down again حط ايه رجع السكينة مكانها. Oliver relaxed استرخى استريح and looked around the room بص في الأوضة. He thought the old gentleman ده must be a miser. فكر إن إيه الراجل الكبير ده أكيد ده miser يعني إيه بخيل. To live in such an old place عشان يعيش في هذا المكان الإيه old قديم with so much jewelry عند كل المجوهرات دي and so many watches وكل الساعات دي وقاعد في المكان القذر ده أو المكان القديم ده. He thought اعتقد حاجة تانية in perhaps Fagin used all his money ربما يمكن فاجن ده بيستعمل كل الفلوس اللي عنده ديت to look after the boys انه يراعي او يعتني بالاطفال الولاد الصغيرين اللي كانوا قاعدين بياكلوا فبرضه فكر ان هو ايه ممكن يبقى بخيل وممكن يكون بيراعي الاولاد يعني ممكن الاثنين. At that moment في اللحظة دي Jack Dawkins arrived وصل with a boy مع ولد تاني called Charlie Bates ولد اسمه Charlie Bates. I hope you've been at work this morning boys. أتمنى تكونوا نزلتوا الشغل النهاردة يا أولاد. اللي بيتكلم إيه فاجن هو لما شافهم. We've been working hard. إحنا اشتغلنا بجد اشتغلنا كويس أوي النهاردة. ده مين ده؟ جاك. Good. What have you got؟ وجبتوا إيه بقى معاكم؟ What have you got؟ إيه اللي جبتوه لنا؟ قالوا إيه؟ Jack showed him some notebooks. وروا شوية كراسات. And Fagin looked at them carefully. بص لهم إيه؟ بعناية وقعد يقلب فيهم. They are well made aren't they؟ They are well made مصنوعين كويس يعني صناعة جيدة مش كده؟ فاجن بيتكلم أوليفر قال إيه؟ Yes very well made أيوة مصنوعين كويس أوي answered Oliver. Fagin and the boys found this very funny وجدوا إن الرد بتاع أوليفر ده إيه؟ مضحك جدا حاجة مضحكة. Although Oliver did not know why. أوليفر مش عارف أصلا بيضحك على إيه يعني اللي أنا قلته يعني. Then Charlie showed Fagin some silk handkerchiefs مناديل silk يعني حرير. فتشارلي ورى له حاجة تانية وراها فاجن إن هي إيه شوية مناديل حرير. They are good ones دي حاجة جميلة أوي يعني حاجة رائعة اللي هي المناديل يعني سيد فاجن. But they have marks on them لكن عليهم علامات عليهم خدوش يعني. We can show Oliver how to take off the marks. هنوري أوليفر إزاي نطلع إيه العلامات أو الخدوش. Thank you sir said Oliver. Charlie laughed ضحك again مرة تانية and said وقال the boy is so very young. علم على دي الجملة دي مهمة. الولد ده صغير قوي. احنا عارفين كلمة so يعني جدا كلمة very يعني جدا طب so very young ده ساذج قوي يعني معناها ايه؟ مبالغة زيادة في التعبير عن رأي في حد فبقولها ايه is so very young صغير قوي الولد ده صغير قوي أو ساذج جدا يعني. Let's have breakfast يلا نفطر. Then we'll show Oliver our little game. بعد كده نتفرج أوليفر على اللعبة بتاعتنا اللي بيتكلم مين؟ فاجن. When they had eaten لما كلوا فاجن put a watch in one of his pockets. راح حاطط ساعة في أحد الجيوب. خد بالك من الجيم اللي هم بيقولوا عليها دي ركز فيها قوي. حط إيه؟ ساعة في جيب من الجيوب. a notebook كراسة in another pocket في جيب تاني. and a wallet ومحفظة in another. يبقى حاطط فيه جيوبه ثلاث حاجات الواتش النوت بوك والوالت. طيب then he walked around the room مشي قاعد يتمشى كده في الأوضة pretending to be looking in shop windows. الشوب windows الفترين المحلات. هو كان بيتظاهر أو بيمثل إن هو إيه looking قاعد بيتفرج على فترين يعني هو حاطط ثلاث حاجات في جيبه
بيتمشى في الأوضة بيمثل كأنه بيتفرج على الفاترينات وزبون يعني وكده. أوليفر thought بيعتقد أوليفر إن this game was very funny. دي أكيد جيم ظريفة جدا يعني. Jack and Charlie then walked very close هنا بمعنى قريب. close قريب. قربوا جدا من فاجن في الجيم برضه. And without Oliver realizing it قبل ما أوليفر ياخد باله they suddenly had the watch, the notebook and the wallet in their hands. فجأة في لحظة طلعت الحاجات دي في إيديهم اللي هي إيه؟ الساعة والكراسة والمحفظة. خلاص كده؟ يعني إيه؟ يعني إيه اللي إحنا فهمناه من الجيم ديت؟ إن هما بيسرقوا، يعني هو فاجن ده عمال يتفرج كأنه زبون بيتفرج على الفاترين. راحوا دول معديين سرقوا الثلاث حاجات ديت وما لاحظش أوليفر لأن العملية كانت سريعة جدا. فاجن قال إيه؟ Very good كويس أوي. Now you try Oliver. Now you try. أنت بقى جرب يا أوليفر دورك. Oliver walked behind فاجن برضه قاعد برضه يعمل نفسه إن هو بيمشي ورا فاجن and took a handkerchief from his pocket. راح واخد إيه؟ منديل من جيبه. Has it gone؟ المنديل راح. ده فاجن بيسأل يعني خلاويص احنا هنقولها كده. Has it gone؟ Well done أحسنت. I felt nothing. لم أشعر بشيء. He cried. You're a clever boy. ده أنت ولد ماهر واد ممتاز. في إيه؟ سرقة. You'll be as successful as the artful dodger. أنت هتنجح تماما زي مين؟ تبقى ناجح زي ال artful dodger. فهنا يا ولاد لما يجي يسألك What is this game؟ الجيم دي عبارة عن إيه؟ هنسميها إيه؟ إن هو إيه الجيم هدفها؟ How to steal. يعني نقول إن فاجن ده علم the boys how to steal. إن هم إزاي يسرقوا. أو طبعا هنا أوليفر لأن هو جديد لأن هم عارفين أصلا إزاي يسرقوا فيبقى he taught أوليفر how to steal إزاي يسرق. خلاص كده؟ طيب أوليفر did not understand برضه أوليفر مش فاهم how taking handkerchiefs إزاي إن أنا بس مجرد خدت المنديل يعني could make you successful إزاي يخليك ناجح. يعني هو فاجن بيقول له إيه؟ you're a clever boy. ده أنت ممتاز ده أنت رائع ده أنت كذا ده أنت كذا. فاستغرب أوليفر إيه يعني لما أنا سرقت المنديل أو خدت من جيبك يعني. هو طبعا ما بيقولش سرقت يعني خدت من جيبك المنديل. طب إيه المشكلة فيها يعني عادي. فإزاي دي تبقى حاجة حلوة وحاجة جميلة وأنت ناجح والكلام ده كله. فاهمين القصة ديت يعني ماشية إزاي؟ but because the old man لكن بما إن الأولد مان ده was kind كان طيب ده في رأي أوليفر and gave him food وأعطاه طعام he did not question his advice. ما فكرش وما سألوش عن هذه النصيحة بمعناها يعني. After 2 days بعد أيام من practicing the game practicing ممارسة أو التدريب على الجيم ديت فاجن told Oliver that قال له إيه بقى that he was ready to go out. أنت كده جاهز يا ابني بحيث تخرج بره بقى. بره فين؟ into the streets of London في شوارع لندن. هو خلاص الراجل اتعلم كام حاجة كده وتعلم أيام كتيرة فدي تعتبر المرحلة النظرية. يبتدي بقى المرحلة العملية إن هو ينزل الشارع يعمل إيه؟ فكده مرحلتك يا عم تنزل الشوارع with Charlie مع Charlie and the Artful Dodger مع الاثنين دول. A few hours later بعد عدة ساعات Oliver found himself in a strange London street. وجد نفسه في شارع في لندن شارع غريب with his two new friends مع صديقينه الجداد اللي هم الأرتفول دوجر وشارلي بيتس. عملوا إيه بقى؟ The Artful Dodger pointed to a gentleman شاور على رجل who was reading a book بيقرأ كتاب outside a bookshop خارج مكتبة bookshop. وبعدين look he will do ده مين ده؟ قال لتشارلي هو جاك يعني بيقول he will do يعني إيه؟ ينفع. يعني الراجل ده هو اللي هو اللي ينفع ده الراجل بتاعنا ده. Oliver watched as the boys وأوليفر طبعا واقف كده على جنب بيتفرج على الولاد الاثنين وهم walked quietly مشوا كده بهدوء behind the gentleman خلف هذا الرجل and carefully took a handkerchief from his pocket. راحوا واخدين منديل من جيبه. Oliver suddenly understood كده فهم فجأة بقى in why فاجن had so many watches. ليه فاجن عنده ساعات كتير and silk handkerchiefs مناديل حرير and such a lot of jewelry وكثير من الجواهر. The boys were thieves. وصل لنتيجة الولاد دول حرامية. دي النتيجة اللي هو وصل لها أوليفر.